ويا مساء الرضا على احلى واجمل متابعين. رجعنا لكم بتغطية جديدة من فرع جدة شارع 60 شمال دوار الفلك امام البيت. وزي ما انتم عارفين قايمين بجميع الاجراءات الوقائية للحد من فيروس كورونا، اولها قياس درجة الحرارة، وبيتم ايضا التعقيم وتوزيع القفزات لجميع عملائنا، وايضا بيتم تعقيم جميع عربيات التسوق قبل وبعد استخدامها من اي عميل، حرصا على صحتكم وسلامتكم. وقبل كل شيء لا تنسوا تخلوا مسافة بينكم وبين كل عميل قرابة متر، زي ما انتم شايفين الاستيكرات الموجودة على الأرض. وحابة أذكركم كمان بالمعقم الموجود في جميع أنحاء المركز. تسوق آمن وممتع لكم في شركة مجمع الشامل. واللي بتحب تتميز بتقديماتها في الضيافة تجي وتاخد صواني المراية المتوفرة عندنا بأكثر من شكل وأكثر من لون وتناسب جميع الأذواق. عندنا هنا بالأرضية الماربل، طبعا وسطنا بأكثر من لون، الوردي الفضي والذهبي كمان، وعندنا هنا المراية باللون الفضي والأبيض والسماوي والوردي مع الذهبي بهذا الشكل. طبعا وسطنا بأكثر من شكل وأكثر من لون. راح تكون القطعة ب5 ريال. ونجي نشوف جمال الصحون البلاستيك المتوفرة عندنا للتقديمات، شكلها جدا أنيق في التقديم. طبعا وسطنا بأكثر من لون، عندنا اللون الفضي بألوان وأشكال متعددة، وعندنا هنا اللون الذهبي، وعندنا اللون الأبيض مع الذهبي لمحبين اللون الأبيض. طبعا وسطنا بأكثر من 10 أشكال، وراح تاخدوا القطعة بهذا الشكل وب5 ريال. متوفر عندنا قسم كامل لألواح التقطيع، سواء الخشب تجيكم بهذا الشكل. عندنا هنا النوع الثاني بالمسكة المعدن الشكل المستطيل وكمان الشكل الدائري. متوفر عندنا كمان البلاستيك، راح تجيكم بهذا الشكل باللون الأسود واللون الأبيض. وعندنا هنا كمان بشكل الماربل، شكلها جدا أنيق. طبعا راح تجيكم بلاستيك وراح تاخدوا كل قطعة وب5 ريال. لأننا بنحب نميز عملائنا وندلعهم. شوفوا الطقم الجميل اللي توفر لصحون الحلا، طبعا واصلنا بألوان متعددة وأشكال مختلفة. عندنا هنا هذا الشكل، عندنا هنا الشكل الثاني، وعندنا بهذا الشكل الجميل باللون الذهبي وفخامة اللون الذهبي، وعندنا كمان بهذا الشكل ال simple. طبعا راح تجيكم المجموعة كاملة بهذا الشكل، 6 صحون وب5 ريال. وتعالوا نشوف مع بعض الزبديات السيراميك للحلا، للسفليه، للبسبوسة، لجميع أنواع الحلا. طبعا راح تجيكم ب3 مقاسات. عندنا المقاس الكبير راح تكون 4 قطع، والمقاس الوسط راح تكون 5 قطع بهذا الشكل، والمقاس الصغير 6 قطع. طبعا راح تستفيدوا منها كثير، والميزة الحلوة فيها إنها بتدخل الفرن. راح تاخدوا كل مجموعة وب5 ريال. واللي طلبوني أصور لهم قوالب الكيك متوفرة عندنا بأحجام مختلفة وأشكال مختلفة. عندنا هنا الشكل المستطيل بالحجمين، الحجم الكبير والحجم الصغير، وعندنا هنا الشكل الدائري. طبعا واصلنا بأحجام مختلفة، شايفين؟ عندنا كمان بهذا الشكل، وعندنا الحجم الصغير. متوفر عندنا كمان قوالب بشكل القلب، راح تجيكم بهذا الشكل، راح تاخدوا كل قطعة وب5 ريال. ونجي نشوف كمان متوفرة عندنا قوالب التشيز كيك، طبعا واسطتنا بأكثر من شكل. عندنا هنا الحجم الكبير بالشكل الدائري، متوفرة عندنا كمان بالشكل البيضاوي، هذا الشكل راح تجيكم حجمين. متوفرة عندنا كمان بشكل القلب بالثلاثة أحجام، وراح تاخدوا كل قطعة وب5 ريال. وطلبات متابعينا الجميلين أوامر، رجعنا وفرنا لكم من جديد أداة صنع الطعمية بالحجمين، الحجم الكبير والحجم الصغير، راح تاخدوا كل قطعة وب5 ريال. متوفر عندنا قسم كامل متكامل للصفايات الستيل بجميع أحجامها، من الحجم الكبير، الوسط، والصغير كمان. شايفين ما شاء الله الأحجام متنوعة ومختلفة. عندنا هنا الحجم الكبير، متوفرة عندنا كمان الأحجام الصغيرة، راح تجيكم مجموعة بهذا الشكل وب5 ريال. وشوفوا جديدنا اللي توفر عندنا يا أحلى متابعين، stand لتعليق المناشف سواء في المطبخ أو في الحمام أكرمكم الله. طبعا راح يجيكم أكريليك بهذا الشكل، راح تاخذوا القطعة وب5 ريال. وشوفوا بإيش دلعناكم يا أحلى متابعين، توفر عندنا قفل للأكياس لحفظ الأطعمة بهذا الشكل. والعرض الجميل اللي وفرناه لعيونكم، راح تاخذوا الأربع مجموعات بهذا الشكل وب5 ريال. وعندنا كمان الحجم الصغير يجيكم بهذا الشكل، شايفين؟ راح تاخذوا المجموعة كاملة وب5 ريال. ونشوف مع بعض قسم التمريات القزاز المتوفر عندنا. طبعا ما شاء الله القسم كبير ومتنوع، متوفر فيه أشكال متعددة. طبعا بما إنه العيد قرب راح تفيدكم كثير في تقديم الحلويات والمكسرات. عندنا هنا الحجم الكبير، طبعا الأحجام من الحجم الكبير إلى الحجم الصغير، وأشكالها متعددة ومختلفة وتناسب جميع الأذواق. عندنا اللي تجيكم بهذا الشكل قطعتين، شايفين ما شاء الله القسم كبير ومتنوع، وراح تاخدوا كل قطعة أو كل مجموعة بهذا الشكل وب5 ريال. إيش رايكم في الفخامة والأناقة اللي وفرناها لعيونكم يا أحلى متابعين؟ طقم كامل لفناجين القهوة، راح يجيكم ال box بهذا الشكل 12 فنجان، راح تاخدوا ال box كامل وب5 ريال. وعندنا هنا الطقم الثاني للفناجين القهوة، راح يجيكم بهذا الشكل الجميل الأبيض والفضي. شايفين ال box راح يجيكم بهذا الشكل، متوفر كمان باللون الأبيض والذهبي. راح تكون 12 فنجان وب5 ريال. ومتوفرة عندنا كمان صحون لبيالات الشاهي، طبعا راح تجيكم قزاز بأشكال مختلفة ومتنوعة وتناسب جميع الأذواق، وراح تاخدوا المجموعة كاملة بهذا الشكل 6 قطع وب5 ريال. والبنات اللي بيحبوا يعملوا ويفي لا تفوتكم مشابك الويفي المتوفرة عندنا، طبعا راح تسهل عليكم جدا الويفي، وصلتنا بأكتر من مقاس وأكتر من شكل. عندنا هنا المعدن، متوفر كمان البلاستيك الحجم الكبير والصغير، راح تاخدوا المجموعة كاملة بهذا الشكل وب5 ريال. ومن قسم الزينة والحفلات تعالوا نشوف المتوفر عندنا زينة العيد. طبعا وصلتنا تشكيلة جدا كبيرة ومتنوعة. عندنا هنا زينة التعليق وصلتنا بأكثر من ثيم للبنات وللأولاد بأشكالها المختلفة والمتنوعة. وعندنا هنا كمان الشيء الأكثر من رائع صينية للتقديم، طبعا راح تجيكم ورق أو كرتون بهذا الشكل، شكلها جدا أنيق للتقديم، شايفين؟ ومتوفرة عندنا كمان توزيعات بأشكال مختلفة ومتنوعة وتناسب جميع الأذواق سواء للبنات وللأولاد، أشكالها جدا جميلة. طبعا راح تجيكم المجموعة كاملة فيها 6 بهذا الشكل. راح تاخذ تغطيتنا لليوم. قبل كل شيء لا تنسوا ترموا الجلوفزات في المكان المخصص والتعقيم بالمعقم الموجود عند الباب. شكرا لاختياركم شركة مجمع الشامل.